مرحبا أعزائي المشاهدين في حلقة جديدة من برنامجكم عرب شو. هذه الحلقة ستكون استثنائية للغاية لأنها سوف تكشف الستار عن حجم المؤامرة التي تحاك ضد الدينار الجزائري وضد أضعاف الاقتصاد الجزائري والدولة الجزائرية. فرغم أن الجزائر هي من أقوى 3 اقتصادات عربية ومن أقوى 10 اقتصادات في القارة الإفريقية، إلا أن عملتها في قاع العملات العربية وحتى العالمية، وهذا يطرح أكثر من إشكال. وسوف أقوم لكم بمقارنة بسيطة بين الدينار الجزائري وبعض العملات المجاورة للجزائر حتى نعلم حجم ضعف وتدهور قيمة هذه العملة. ثم سنتطرق في باقي فترات هذه الحلقة لماذا هذه العملة في تدهور بالاعتماد على خبراء الاقتصاد، وسوف أكشف لكم بالأدلة عن حجم هذه المؤامرة. وحتى نعلم ضعف الدينار الجزائري سوف نقوم بمقارنة بسيطة مع بعض الدول العربية. فالدرهم المغربي الواحد يعادل 13 دينار جزائري، والدينار التونسي الواحد يعادل 44 دينار جزائري. ليس هذا فحسب، فالدينار الليبي مثلا، ونحن نعلم أن ليبيا الآن تشكو حرب أهلية بين حكومة الوفاق وخليفة حفتر، وليست أقوى من الاقتصاد الجزائري، وليس لديها ثروات بحجم الاقتصاد الجزائري، بل وليس لديها احتياطات من الذهب ودين خارجي مثل ما في الجزائر. ورغم هذا فالدينار الليبي الواحد يعادل أكثر من 91 دينار جزائري. هذا بطبيعة الحال يطرح العديد من التساؤلات، فدولة فيها حرب عملتها أكثر ب90 مرة من دولة مستقرة مثل الجزائر، بل حتى أن العملة الكويتية مثلا 1 دينار كويتي يعادل 420 دينار جزائري. هذا يدعو إلى الاستغراب كثيرا، رغم أن الدينار الكويتي هو أغلى عملة في العالم، ولقد شرحت هذا في حلقة سابقة. ويمكن للإخوة الجزائريين التطرق لهذه الحلقة لمعرفة أسباب صعود الدينار الكويتي في قمة أغلى العملات العالمية من حيث سعر الصرف، وكيف يمكنهم اتباع ما فعله الكويتيون من أجل رفع قيمة عملتهم وجعل اقتصادهم يحقق أرقام خيالية في النمو، خصوصا وأن الجزائر لديها مقومات أكثر ب100,000 مرة من الكويت. وعندما تسأل عزيزي المشاهد خبراء اقتصاديين يقولون لك أن سعر صرف العملة مرتبط بعدة خصائص، منها أن تكون تلك الدولة مستقرة، أن يحسب لديها الدين الخارجي، مستوى الذهب أو احتياطات الذهب في تلك الدولة، صادرات تلك الدولة، والعديد من العوامل الأخرى، والتي تفاجأت عند تحقيق في هذه الأرقام عن الدولة الجزائرية، والتي في أكثر من 90 بها هي أرقام إيجابية جدا، وسوف أعرضها لكم. وهذا يطرح عديد من التساؤلات حول تدني هذه القيمة. فالاقتصاد الجزائري يحقق سنويا بين 2.5% إلى 3% نسبة نمو في الاقتصاد، وبالتالي هو اقتصاد يحقق رقما أكثر من البلدان الأوروبية التي تحقق في رقم 1% و1.5%. كذلك أرقام جد إيجابية من حيث الناتج الداخلي الخام للدولة الجزائرية، أو فيما يعرف بالPIB، وهو كل ما يصنع في الجزائر خلال عام واحد. فسنة 2014 مثلا حققت الجزائر ما قيمته 214 أو 215 مليار دولار. وعزيزي المشاهد، أعلم أنك تقول أن أغلب تلك الموارد من النفط. لا، ف38 مليار دولار من أكثر من 200 مليار دولار هي من النفط، أي أن الاقتصاد الجزائري متنوع وذو تنافسية، بالإضافة إلى أنه لديه ديناميكية صناعية جيدة.
وبالتالي أكثر من 170 مليار دولار متأتية من صناعات غير النفط داخل الدولة الجزائرية، وهذا للأسف لا يتم ذكره في وسائل الإعلام، بل وهو مغيب تماما. وبمقارنة بسيطة مع جارتها المغرب، فالمغرب سنة 2015 حققت رقم 127 مليار دولار كناتج داخلي خام، وبالتالي الاقتصاد الجزائري هو ما يعادل ضعفي الاقتصاد المغربي. بل وحتى إن حذفنا مساهمة النفط في الاقتصاد الجزائري، يبقى الاقتصاد الجزائري متفوقا على الاقتصاد المغربي. أما على مستوى الدين الخارجي، فتعتبر الجزائر من الدول القلائل في العالم التي ليس لديها دين خارجي في العالم، وهذا لديه تأثير جد واضح على الاستقلالية الاقتصادية للدولة الجزائرية، وعلى سيادة الدولة الجزائرية، وعلى تحقيق أرقام نمو في العملة، وهذا ما يحلله أغلب خبراء الاقتصاد. ولكن نجد العكس في الجزائر، فالجزائر ليس لديها ديون خارجية، عكس دولة مثل فرنسا مثلا لديها أكثر من 2500 مليار دولار كديون عليها، أي 100% ديون على فرنسا، وهي تعتبر كارثة على اقتصادها. كذلك أمريكا لديها أكثر من 100% من قيمة اقتصادها ديون في البنوك، وهذا يطرح أكثر من تساؤل حول قيمة الدينار الجزائري. كذلك على مستوى احتياطات الذهب، وهو من أهم المؤشرات لارتفاع العملة، لأن الدولة التي لديها احتياطات أكثر من الذهب تكون عملتها أكثر مصداقية وأقوى في سوق المال والأعمال. فتعتبر الجزائر في المرتبة 25 عالميا من حيث احتياطات الذهب، فلديها أكثر من 173 طن من الذهب. والمغرب مثلا جارة الجزائر لديها فقط 22 طن من الذهب، بينما الدينار أو الدرهم المغربي متفوق جدا عن الدينار الجزائري. بطبيعة الحال أرجو من الله أن يرتفع قيمة الدرهم المغربي وباقي العملات المغربية، ولكن هذا لسبيل المقارنة فقط، مع العلم أن قيمة الذهب منذ سنة 2008 تضاعفت 3 مرات، وذلك عبر بورصة لندن، وإلى يومنا هذا لا يعرف أي أحد كيف تتم عملية تحديد سعر أو قيمة الذهب ومن يحدده. كذلك يرى خبراء الاقتصاد أن حجم الاقتصاد عندما يتضاعف أو يتطور يؤثر إيجابيا على العملة. وبمقارنة بسيطة في 30 سنة الأخيرة للدولة الجزائرية، فكان سنة 1990 الاقتصاد الجزائري يحقق ما قيمته 40 مليار دولار، بينما سنة 2019 وهي السنة الفارطة حقق أكثر من 200 مليار دولار، وهذا تضاعف بأكثر من 5 مرات في 30 سنة فقط، وهذا يعتبر قفزة اقتصادية. وهذه الأرقام حسب خبراء الاقتصاد في سياقها العادي تحقق طفرة في الاقتصاد الجزائري وفي قيمة عملته. وليس هذا مؤشرا وحيدا، بل يوجد العديد من المؤشرات الأخرى، ومنها احتياطات النقد الأجنبي في البنك المركزي للدولة الجزائرية. فالآن الجزائر لديها أكثر من 200 مليار دولار في شكل سندات في بنكها المركزي. لو كانت في دولة أخرى لرفعت قيمة عملتها أضعافا مضاعفة، ورغم هذا يبقى الدينار الجزائري في نزول. كذلك يراهن خبراء الاقتصاد على رفع قيمة العملة عبر التحويلات الأجنبية. فالجزائر مثلا لديها أكثر من 4 مليون جزائري في فرنسا لوحدها، وهذه الجالية ترسل ما قيمته أكثر من 5 مليار دولار كتحويلات لأسرهم وعائلاتهم في الجزائر.
وهذا بطبيعة الحال رقم كبير. وفي الدول العادية يرفع من قيمة العملة، لأن التحويلات الأجنبية يعني جلب عملة صعبة من دول أوروبية، مما يخفض أو يرفع قيمة العملة المحلية. ليس هذا فحسب، وما يزيد من استغرابي ودهشتي أن ورغم هذه الأرقام الإيجابية للاقتصاد الجزائري وقوته، إلا أنه قد تم تقسيم عملته 16 مرة. فيكفي أن نذكر أن قيمة الدولار الأمريكي سنة 1970 كانت حوالي 7 دينارات جزائرية فقط، بينما الآن تضاعفت 16 مرة وأصبحت أكثر من 129 دينار جزائري. وهذه القيمة المتدنية للدينار الجزائري تعطي فكرة مغلوطة عن الاقتصاد الجزائري، من أن الدولة الجزائرية دولة فقيرة، وهي دولة تحقق نمو اقتصادي سالب وليس لديها مدخرات، وأن ليس لديها احتياطات من النقد الأجنبي، وأنها دولة ريعية، أو حتى أنها دولة منهارة اقتصاديا. وهذا سلبي في مناخ الأعمال، رغم أن الأرقام تقول عكس ذلك. فمثلا تم تقليص نسبة الفقر بأكثر من 20% من الشعب الجزائري، أي أنه في 20 سنة الأخيرة تم إنقاذ خمس الشعب الجزائري من براثين الفقر. أما على مستوى طباعة الأوراق المالية، فتعتبر الجزائر من أهم الدول المستقلة في هذا المجال، فتطبع نقودها داخل أراضيها عكس بعض العملات الأخرى، مثلا عملة الفرنك الأفريقي والتي تستعملها 14 دولة إفريقية، والتي يتم طباعتها في مدينة قرب مدينة ليون في الدولة الفرنسية. ولذلك هذه العملة تعتبر من أحد أهم مراكز الهيمنة الفرنسية على هذه المستعمرات السابقة، وهذا لا ينطبق على الجزائر لأنها هي المتحكم الوحيد في طباعة أوراقها المالية، وبالتالي هذا يعطي نوعا من المصداقية للعملة الجزائرية. كذلك نسبة التضخم في الجزائر استقرت سنويا في مستوى 2%، وهذا المستوى طبيعي جدا في كل الدول، وليس بمستوى تضخم عال ولا يضر بالاقتصاد وبالقدرة الشرائية بصفة كبيرة لدى المواطن الجزائري. وبعد تقديم كل هذه العناصر الإيجابية للعملة الجزائرية وعدم تطابقها مع واقعها الذي يثبت أنها دائما في انحدار، قرر الرئيس الجزائري عبد المجيد تبون بإعادة طباعة عملة جديدة للجزائر من أجل انطلاقة جديدة للاقتصاد الجزائري. وعند طباعة هذه العملة الجديدة سوف تمكنه من السيطرة على السوق السوداء، والتي قيمها حينها بين 6000 مليار دولار و10,000 مليار دولار. وكل هذه الأموال هي أموال في الجزائر ولكن في السوق السوداء. وإعادة طباعة عملة جديدة سوف يجعل هذه المبالغ دون قيمة، لذلك سوف يلجؤون للدولة الجزائرية لإعادة تدويرها وأخذ المبالغ أو العملة الجديدة، وبالتالي القضاء على السوق السوداء، ولن يكون هنالك دينار جزائري واحد خارج السوق النظامية. وأرجو أن توفق الجزائر في هذه الخطوة، أرجو أن تكون الفائدة قد حصلت. لا تنسوا أعزائي المشاهدين، خصوصا في الولايات الجزائرية من عنابة ووهران وسكيكدا والجزائر العاصمة وتزي وزو والعديد من الولايات الأخرى، أن يعلقوا في كومنتات أو في تعليق أسفل الفيديو، وإذا كان هنالك نقاط لم أتطرق لها أو تقييم للفيديو فأنا أرحب به. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس، وأراكم في حلقة قادمة أعزائي المشاهدين.